الطلبة والحفل الكريم، أحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا وتحمل في طياتها حبا ووفاء تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا والسلام عليكم ضيفنا ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في صرح من سروح العلم والمعرفة في رحاب جامعة سراد العلوم السلفية جندان والنيبال، التي تعتبر أكبر وأقدم جامعة إسلامية على مستوى الدولة تعتني بدراسة العلوم الشرعية والعلوم العصرية. فقدت أكثر من 100 سنة في تربية أبناء المسلمين من جميع مناطق نيبال شرقا وغربا. كما أفيدكم بأن جامعتنا الحبيبة هي الجامعة الوحيدة يتخرج فيها الطلاب بمرحلتي العالمية والفضيلة ثم يلتحقون بإحدى الجامعات السعودية الحبيبة. ضيفنا الكريم، حللتم أهلا ووديتم سهلا، أهديكم سلاما. لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندس محريرا، ولو مزج بماء البحر لجعل الملح الأجاج عذبا فراتا وسلسبيلا. ضيفنا المحترم، لقد أضاءت المصابيح وغردت العصافير فرحة بمجيئكم، وتمايلت الورود بالود والفرح بحضوركم الكريم. فمرحبا بكم ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا. فتحييكم جامعتنا الميمونة جامعة سراد العلوم السلفية جندان والنيبال تحية حارة في رحابها. فطبتم وطاب منشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا. فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.